قابلت محامية إنجليزية قالت لي إن جسمها على مدار 7 سنين كان فيه كدمات زرق. مرة دراعها اتكسر لحد ما في يوم هقول لكم ايه اللي حصل، ولكن لازم تكونوا عارفين ان اللي هقوله في الفيديو ده هو من واقع تجربتي انا الشخصية ومن واقع مشاهداتي لتجارب اخرين. 7 سنين عايشة مع جوزها وطفلين في معاناة مستمرة، وفي يوم مسك ابنهم وحدفه من على السلم. اتصلت بالإسعاف وبعدها اتصلت بالبوليس، اتقبض عليه واتحاكم واتسجن بتهمة الابيوزمنت. ابيوزمنت يعني باللغة العربية إساءة، وابيوزر يعني شخص مسيء. طبعا إساءة، شخص مسيء، هي كلمات خفيفة لطيفة لا تعبر عن الفعل نفسه ومدى بشاعته، ولا توازي كلمة abusement و abuser ووقعهم على الأذن في اللغة الإنجليزية. وده قد يعود لأنه في العالم العربي ممكن يكون الابيوزمنت مش معروف، ممكن ناس تكون already عايشة في abusement بس ما تعرفش ان هي ده اسمه abusement. ابتدى مؤخرا يظهر موضوع اللي هو العنف الأسري على استحياء كده، العنف الأسري، ولكن مفيش إدراك لموضوع الابيوزمنت. الابيوزمنت ممكن يكون كلام، ممكن حد طول الوقت يقولك كلام سيء، انت ست، انت بتشوفيش الستات ولا هي، انت فاشل وهتفضل طول عمرك فاشل. طبعا ممكن حد يقول ده كلام، يعني هو الكلام بفلوس. لو عايزين تعرفوا مدى تأثير الكلام على جسمك تقدروا تشوفوا فيديو تجربة الرز العجيبة. الابيوزمنت ممكن يكون شتايم، إهانة، إذلال، ممكن يكون اعتداء جنسي، ممكن يكون ضرب بدني وعنف، وممكن يوصل للقتل. وفي اللحظة دي هتلاقي انت جثة ضحية كده على الأرض، والابيوزر بيبصلك وبيقولك عاجبك كده؟ مبسوط؟ اديني قتلتك، ما انت اللي استفزتني. الموضوع محير لأنه الابيوزر ده ممكن يكون حد قريب جدا منك، ممكن يكون بابا، ماما، اخويا، اختي، عمي، خالي، جدي، جدتي، ابني، حفيدي، جوزي، حد المفروض يكون مصدر للدعم والحب والحنان، ولكن بيتحول لمصدر للعذاب والألم، وباب من أبواب الجحيم مفتوح في حياتي. الموضوع محير لأنه الأبيوزر في النهاية إنسان، فهو ممكن مثلا مسكها خبطها في سن التلاجة، فتح لها دماغها، وبعد كده راح جاب لها فساتين غالية، فهي تقول مثلا والله ده كريم بس أبيوزر، بس كريم بس أبيوزر، بس كريم. قالك كلام خلاك تكره نفسك، أفقدك الثقة في ذاتك، وفكرت حتى انك تنتحر، وبعد كده راح قاعد على الكنبه يتفرج على افلام الكرتون، فانت تبص له كده وتقول والله غلبان، بس ابيوزر، بس غلبان، بس ابيوزر. الموضوع محير لان الابيوزر ممكن يعتذر وبصدق، فمثلا هو اخدها خنقها، صوابعه مزرقه حوالين رقبتها كان هيموتها، وبعد كده ايه ده، ايه الزرقان اللي حوالين رقبتي، انا اسف سامحيني، انا ازاي عملت كده، انا ما كانش قصدي، انا مستحيل اعمل كده تاني. وتسامحه وتصدق لانه صادق فعلا، هو فعلا صادق في اللي هو بيقوله في اللحظه دي، ويعمل كده تاني ويعتذر تاني بصدق وبنفس الدموع الصادقه، وتتكرر وتبقى دواير من الجحيم، دواير. الموضوع محير لانه الابيوزر ده ممكن يكون ليك معاه ذكريات جميله، في اوقات كان هو كويس، كانت الحياه لطيفه والله، بس يعني كان في بينا اوقات كويسه، والله هو يعني لطيف احيانا، بس ابيوزر. لما تكون طفل هتعمل ايه؟ انت اصلا مش عارف ان ده ابيوزمنت، ولو عرفت هتعمل ايه؟ انت طفل لا حول ليك ولا قوه. لو حد صحته مش مساعداه ان هو ينقذ نفسه ممكن تعمل ايه؟ طالب لسه بيدرس ما عندوش قدرة على الاستقلال،
واحدة عندها دخل ولكن الدخل لا يكفي ان هي تستقل، هتروح فين وتيجي منين؟ الكارثة لما الناس اللي حواليك تروح تشتكي وتحاول كده انك تعبر عن الألم والمعاناة اللي انت عايش فيهم، وتقول حد يساعدني، حد يفهمني على الأقل، فتلاقي الناس بتقول لك كلهم كده، هم كلهم كده، عادي عادي عادي. مش ابوك ده بياكلك وبيشربك ووداك مدارس فيعني قلة ادب، خلاص قلة ادب. ابوك ده فتلاقي حتى ان مفيش حد فاهم انت بتقول ايه، يعني مفيش حد مقدر المعاناة اللي انت فيها. لما بقى تكون في دولة ما فيهاش اللي هو سيستم ان انا مثلا ممكن 911 ده رافع عليا سكينة الحقوني، مفيش. يعني طبعا 911 بيجوا يمسكوه كده يعلموه بقى يعني ايه، يعني انت ازاي ممكن تتفاهم وتتحاور مع الناس بأدب. تجعير مش هينفع، يعني الواحد يجعر ويرهب الناس بصوته، ده برضو ابيوزمنت. لا ما ينفعش الكلام ده، لازم تتكلم حوار عادي. فانت في مكان في بلد ما فيهاش يعني تروح تشتكي هيمسكوك كده ويدوك للابيوزر كده، استهدوا بالله. ممكن تعمل ايه وانت ضحية عايش في رعب وعايش في فزع يومي، مش عارف اليوم ده هيعدي ولا لا. كل يوم بتصحى انت مش عارف اليوم ده هيعدي على خير ولا لا، مش عارف اليوم هيكون في ايه، لانه انت عايش مع قنبلة موقوتة، او انت عايش فوق في واحد بركان ممكن ينفجر في اي لحظة لاسباب هايفة. يعني مثلا ما تلاقي خبر يقتل ابنائه وزوجته لتأخرها في اعداد طعام الافطار مثلا، هل مثلا هو ما قتل زوجته، هل هو قتلهم فجأة ولا هو كان فيه قبل كده ممارسات ابيوزمنت على بال بقى ما وصلت للقتل؟ واحد بيضرب واحدة نازل فيها تلطيش في الشارع بالشلاليت، والناس تيجي بقى تحجز فيقول الكلمة السحرية دي مراتي. استهدوا بالله، صلوا على النبي، صلوا على النبي. او الكارثة الاكبر، واحد بيضرب واحدة في الشارع ونازل فيها تلطيش والناس تيجي تحجز، فهي اللي تقول لهم ده جوزي ده جوزي. يا شيخ، يعني لما الضحية تكون مش مدركة انها ضحية. الحل ده من واقع تجربتي الشخصية، ولكن قد لا ينطبق على حالات كتير زي مثلا طفل او شخص مسن. لازم مؤسسات، انا ما اعرفش اي مؤسسات، لو حد يعرف يا ريت يكتب في الكومنت. ولكن كمان خلينا اقول ان في العالم العربي الدولة اوكلت المهمة دي للمؤسسات الدينية، جايز ممكن تستعين بالمؤسسات الدينية، لانه رقم واحد في الحل هو انك acknowledge، انك تعترف انه ده abusement، اللي بيحصل لي ده abuse، ده غلط، ده مش عادي. ده رقم واحد. رقم 2 ان انا اقرر ان انا هتخلص من هذه الحياة. انا enough is enough، انا مش هقضي حياتي القصيرة اللي هي اصلا يعني مش ما فيهاش كتير، مش هعيشها بقى كلها في هذا الجحيم. فلازم اقرر ان انا هنهي الحياة دي وهبدأ حياة جديدة. وهنا بقى يجي السكن الآمن. انا مش هينفع اسيب الابيوزر واروح بقى في الشوارع اتعرض لانواع اخرى من الابيوزمنت، لازم اوفر سكن آمن. وهنا ممكن بقى يجي دور المؤسسات، او ممكن ان هي توفر لك سكن، او صديق يكون مدرك بالحكاية ويقدر ان هو يساعدك يوفر لك سكن آمن. انك يبقى معك مبلغ كده مالي تقدر ان انت على الاقل تستند عليه في الفترة الاولانية، سواء انت تحوش بقى شوية بشوية او حد يساعدك. واللي انا عايزة اقوله انه لما تتخلص من حياتك مع الابيوزر وتبتدي كده تتنسم نسائم الحرية، هتلاقي ان الموضوع فعلا يستحق، وانه اي مشاكل هتقابلها بعد كده في الحياة
مقارنة باللي انت كنت فيه هتكون ولا حاجة، وهتلاقي نفسك كأنك اتولدت من جديد. فأرجو ان الفيديو ده يكون مفيد، قدر ان هو يوريكم حاجة جايز ما كنتوش تعرفوها او جايز عارفينها لكن هتشوفوها بشكل مختلف. ولو عندكم اي اراء وتعليقات تقدروا تسيبوها في الكومنت